يا رب إني قد أتيت تائبا فارحم فؤادي إنني مشتاق. أنت الكريم وأنت خير راحم فاقبل دعائي إنني محتاج. زدني هدى وثبات قلب دائم واجعل حياتي كلها منهاج. نور الكتاب يضيء دربي دائما وبه النجاة المل الإدراج. سبحان ربي في السماء جلاله وله المحبة والثناء سراج. صل الإله على النبي محمد خير البرية طيبه ووهاج. قلبي ينادي خالقي في خلوة وعلى الرجاء محبتي تحتاج. إني ضعيف فاستجب لي رحمة فاللطف منك تفيضها أمواج. أنت الملاذ إذا تكاثرت الخطى وبذكرك الأرواح تبتهج. هب لي يقينا لا يزول بنوره وبله الحياة تزول عنها أوجاع. واجعل لساني بالثناء معطرا ولقلبي الإخلاص والإنتاج. يا رب بلغني الجنان برحمة فالعفو منك عطية وسراج. لا تكلني يوما لنفسي لحظة فالعبد دون هداك محتاج. واجعل ختام العمر حسن شهادة وبنور وجهك يزهر المنهاج. رضوانك الغالي هو الغاية ترجو القلوب وللرجاء علاج. سبحانك اللهم علاك من رب عظيم فضله وهاج.